Hadis para rasulani Sa'idi Khabiripun Idullah Idi riwayat Imam Makro Huzuri Garmi Syarah Kuban Wa Asyaqani Ahli Wa hamsin Huzuri فرزند برومندش مهدی مولود عجل الله تعالى فرجه الشريف تبريك وتهنئة عاصم جد تعليل تبليغ الله والزمان صلوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون ما كان النبي من حرج فيما فرض الله سنة الذين يبلغون
Once.